طبعا يا جماعة الناس اللي قلت قال الله يتلولوا ليك، لكن ما قال ولكن ما قيل. قال رسول الله يتلولوا ليك، لكن تقول لي قال شيخ الإسلام ما له يا جماعة. خلاص يا جماعة صبوا فيه قالب بتاع اسمنتي. صبوا فيه شنو؟ قالب بتاع اسمنتي يمشي فيه وين؟ لأنه عندهم الدين ما أتى به ابن تيمية، وخلاف ما أتى به ابن تيمية فهو باطل. قلت له يا مولانا شيخ الإسلام قال التوكل على الله بمنزلة الدعاء على أحد القولين، فإنه يفيد قوة العبد وتصريفه في الكون. نواصل حديثنا يا جماعة في توحيد الربوبية. التوحيد شنو يا جماعة؟ الناس اللي بيكوركوا التوحيد اسمه التوحيد، اسمه شنو يا جماعة؟ اللي بيتكلموا عنه الوهابية ده التوحيد، لأنه ببساطة يفهم الإنسان فهم خاطئ للتوحيد. أصلا هو زول بيجي إنسان زي ما قلنا سوي، بيجي مخه متفتح، بيقوموا بيشيلوا المخ ده بيطلعوه برا. المخ ده ماله يا جماعة؟ بيشيلوه بيجدعوه شنو؟ بيجدعوه برا. بعد ده بيدخلوا له 4 كلمات: التوحيد، الكفر، الشرك، البضعة، الضلالة، شيخ الإسلام، أنصار السنة المحمدية، الشيخ فلان حفظه الله، وبتربسوا المخ. وبتربسوا يا جماعة؟ وبتربسوا المخ. الإنسان عشان يهتدي الوسيلة الوحيدة عشان يهتدي بها الإنسان اللي هي شنو؟ اللي هي العقل. هم أول حاجة بيقول لك ما في حاجة اسمها عقل في الدين. ما في شنو؟ عقل في الدين. الدين ده بتفهموا بالكلية، بتفهموا بالكبدة، بتفهموا برجلين، ما بتفهموا بالعقل يا جماعة. عشان كده السلفي والعقل لا يجتمعان. لقيتوا ما سلفي، نحن ظلمنا السلفية معلش يا جماعة. الوهابي والعقل مالهم لا يجتمعان. لقيتوا وهابي معناه ما عاقل، لقيتوا عاقل معناه ما وهابي، لقيتوا وهابي معناه شنو؟ ما عاقل، لقيتوا عاقل معناه ما وهابي. تلقاه يا جماعة زي الطقاو، زي ما بيقولوا زي الطاقسي حي، عنده الزغبتين الطائرات ليه ودانه، تلقاه ينطر في عيونه ينظر على الناس على انهم كفار. ده الوهابي يا جماعة. فالتوحيد اللي بيدخلوه للناس ديل ده هو أس البلاء. أس شنو يا جماعة؟ اسمه التوحيد، اسمه التوحيد. نرجع لأدلته وندي الفرصة للسادة المشايخ عشان يعقبوا على الكلام وينورونا. طيب قلنا يا جماعة هؤلاء الوهابية قالوا إنه المشركين يعتقدوا إنه لا خالق إلا الله ولا فاعل إلا الله ولا رازق إلا الله. الكلام ده باطل من وجوه، لأنهم أنكروا أفعالا لله سبحانه وتعالى وأثبتوا تصرفا لغير الله. سيدنا معاذ بن جبل لما النبي صلى الله عليه وسلم قال له إني معلمك كلمات، نحن ما تمينا الحديث: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل منه، فاسأل الله. النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم سلوني، قال لهم شنو؟ سلوني. ان شاء الله شيخ اشرف يجي يوسع في المسألة دي. قال له الصحابي قال له اسألك مرافقتك في الجنة. ما النبي هنا قال اذا سألت فاسأل الله، لكن ده مجرد سبب، ده ماله؟ مجرد سبب. واذا استعنت فشنو؟ فاستعن بالله. انت ليه تتوجه للمخلوق؟ استعن بالله. الله بعون العبد ما دام العبد في شنو؟ في عون اخيه. طيب الديل بيتضاربا. من نفس عن أخيه كربة من كرب الدنيا نفس الله بها عنه كربة من كرب يوم القيامة. هو المخلوق بنفس الكربة؟ وإنما دي مجرد شنو؟ أسباب. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء معلوم لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. يعني هم بينفعوك ولا ما بينفعوك؟ بينفعوك، لكن شنو؟ بالشيء ربنا كتبه لك. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. يعني هم بيضروك ولا ما بيضروك؟ وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. يعني هم يضروك لكن بإذن الله يا جماعة، بإذن الله سبحانه وتعالى. إذن التوحيد الحقيقي أن تعتقد أن كل شيء في الوجود يقع بإذن الله سبحانه وتعالى. عشان كده شيخ البرعي قال أضرب عن الناس وادخل حضرة الله، فوالله لا تلقى سوى الله، والله لا يغنيك ذو سعة في أي أمر بدا ولا يحميك ذو جاه. السادة الصوفية يا جماعة بيقولوا وخالق لعبده وما عمل موفق لمن أراد أن يصل. ربنا عز وجل خلق الأسباب وخلق المسببات، ولا تأثير لسبب ولا لمسبب، لا حي بينفع ولا ميت بينفع. النافع ربنا عز وجل، وإنما دي أسباب. زول بيقول لك ده سبب
ما عنده تأثير. والنافع ربنا عز وجل بعد ده يقول لا انت مشرك. انت شنو يا جماعة؟ ان شاء الله نقرأ لكم من الكتب دي. ابن تيمية بيقول الولي يتصرف في الكون ويحيي الموتى ويدبر العباد ويرزق العباد وينزل بالوحي ويمسك وغير ذلك. ان شاء الله الكلام ده بعدين نقرأ لكم بالجزء وبالصفحة. يهندي لها كتبهم، لا طبعناها في الشكينيبة ولا طبعناها في طابط. مطبوعة وين؟ مطبوعة في الرياض. مطبوعة وين يا جماعة؟ مطبوعة في الرياض. هؤلاء قوم ما بيقروا كتبهم. الاسبوع الفات في داخلية ابو دجانة، ولعله في وهابية من الناس اللي قاعدين هنا حاضرين الحمد لله، كان في دكتور اسمه يوسف حاجة ذكر يوسف، هاي دكتور اسمه يوسف. فقال من يزعم انه مخلوق يتصرف في الكون فهذا مشرك شركا اكبر يخرج من المله. طبعا يا جماعه الناس اللي قلت قال الله يتلولوا ليك، لكن ما قال ولكن ما قيل. قال رسول الله يتلولوا ليك، لكن تقول لي قال شيخ الاسلام ماله يا جماعه. خلاص يا جماعه صبوا فيه قالب بتاع اسمنتي. صبوا فيه شنو؟ قالب بتاع اسمنتي. يمشي في زوين، لانه عندهم الدين ما اتى به ابن تيميه، وخلاف ما اتى به ابن تيميه فهو باطل. قلت له يا مولانا شيخ الاسلام قال التوكل على الله بمنزلة الدعاء على احد القولين، فانه يفيد قوة العبد وتصريفه في الكون. قام معايا اللي كده بخلعة قال لي لا الصوفية لكن يقولون. قلت له يا مولانا انا ما سألتك من الصوفية، سألتك من شيخ الاسلام ضال كافر تمشي تشطبوه من التشكيلة بتاعتكم تشوفوا لكم شيخ اسلام جديد. قال لي انا ما قريت الكلام. قلت له الكلام ده يا مولانا في الجزء العاشر موجود، صح؟ موجود ان شاء الله نقرأ بعدين. الجزء العاشر صفحة 550. قال لي لا انا ما شفته. قلت له موجود في الغرفة فوق، عندهم غرفة فيها 37 مجلد، مجلد ابن تيمية. طبعا الوهابية ده دار تقنعهم، لا تقول لهم قال الله رسول، قال ابن تيمية، قال ابن القيم، خلاص. ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم ما لهم يخسرون. يقول لك اخطأ، يقول لك مالو شيخ الاسلام اخطأ. طيب ده اللي بيخطئوا بيطلعوا كفار، ده مالو الدين ده نزل عليه؟ الدين نزل عليه ابن تيمية يا مولانا. طيب قال الكلام ده، قال لما نشوفه. طيب نحدد كلام عشان نجي نتكلم في الكلام ده. الخميس قال لما فاضي. الأحد قال لنا نشوف الظروف. نشوف شنو يا جماعة الظروف. وجو الجماعة وشوشوا له وولا هاربا، وولا شنو، وولا هاربا. وقمنا بعد ذاك تناقشنا 3 ساعات الحمد لله. طلعنا والتكبير والتهليل وطلبنا منهم مناظرة. آخر حاجة قالوا المناظرة ما دايرين في الجامعة. معناه في الجامعة نحن ما دايرين، يا الداخلية يدخلوها، يا الداخلية يدخلوها. كان في واحد من الحاضرين هنا الحمد لله، واحد من الحاضرين هنا الآن بيسمع كلامي، صور الصفحة قال نزل ده دلس في كلام ابن تيمية. قال شنو؟ قال التوكل على الله بمنزلة الدعاء على أحد القولين فإنه يفيد قوة العبد ما قال وتصريفه في الكون، قال وتصريف الكون. وقال شنو يا جماعة؟ شوف آخر اكتشافات الوهابية باللغة العربية. وتصريف شنو؟ وتصريف الكون. ما عارف انا هل ابن تيمية ده قرآن عشان تحفظوا لهم؟ يعني شنو تصريف الكون؟ قال التوكل كذا نوريه اللي يسمعوها سامعنا يا مولانا الشيخ احمد، صح؟ التوكل على الله بمنزلة الدعاء على احد القولين فانه يفيد. التوكل ده يفيد حاجتين، قوة العبد وشنو؟ والتصريف في الكون. حاجة من الاثنين، اما التوكل يفيد تصريف العبد في الكون، ودي مشكلة. دي شنو يا جماعة؟ معناه شيخ الإسلام ده إمام من أئمة الضلال، مفروض يسوي لنا كم ندوة وهابية كده يا جماعة عن ضلالات ابن تيمية. ما طاغوت من الطواغيت ولا ما كده؟ ده الإنصاف ولا ما الإنصاف؟ أو مقصود إنه توكل العبد يفيد تصريف الله عز وجل في الكون. دي تبقى مشكلة كمان. توكل العبد يفيد تصريف الله في الكون، الزول اللي قال الكلام ده موجود. أو إنه توكل العبد يشارك الله عز وجل في تصريف الكون. واحد من الخيارات الثلاثة. وانا بعدين حافتح فرصه ان شاء الله للنقاش. والزول موجود، والزول ماله يا جماعه بكل شجاعه ادبيه يقوم يعلق لنا يفهمنا الحاصل شنو. اذا ما علق بعدين بنذكر اسمه. بنذكر شنو يا جماعه؟ نذكر اسمه عشان الناس يعرفوا. فهؤلاء السلفيه عندهم في كتبهم ائمتهم قالوا به كلام بيقولوا الصوفيه يكفروا به الصوفيه، لكن لما تجيبوا له عند مشايخهم زي ما حنقراه خلاص لا تحسوا له من صوت ولا تسمعوا له شنو؟ لا تسمعوا لهم ركزة.